صباح الخير. طلبتوا مني من فترة طريقة عمل تشيز كيك الكافيهات. النهاردة في الفيديو ده هقول لكم ازاي تعملوا تشيز كيك احلى والذ من اللي في الكافيهات بكل ثقة، والنتيجة قدامكم اهي بتتكلم عن نفسها. النهاردة هقول لكم ازاي تطلعوا تشيز كيك بارد من غير فرن ومن غير بيض. رائع. طبعا معظم الكافيهات بتعمل تشيز كيك بارد، قليل قوي اللي بيعمل امريكان تشيز كيك او التشيز كيك اللي بالبيض. ازاي تطلعوا طبقة البسكوت مظبوطة، وازاي طبقة التشيز تبقى غنية وكريمية وناعمة في نفس الوقت، وحاجة كده فخمة جدا وتعجب كل اللي يدوقها. وصدقوني لو بتعملوا مشروع من البيت مش هتستغنوا عن الطريقة دي. ولو عندكم في العيلة بيحبوه، أنا عندي خلاص ولادي ما بقوش يحبوا ياكلوا تشيز كيك من بره. تعالوا نشوف الطريقة ونقول بسم الله. أول حاجة هحتاج لبسكوت شاي، وأنا استعملت هنا أولكر، أي بسكوت شاي هينفع. المهم المقدار، أنا استعملت 300 جرام. بتشوفوا إيه اللي مكتوب على وزن العلبة واحسبوها لحد ما توصلوا للوزن المطلوب. بنطحن البسكوت، انا طحنته في الكبة، ممكن على ايديكم نفس النتيجة. وبحط عليه زبدة مذابة، حطيت تقريبا 150 جرام من الزبدة. وهتلاقوا المقادير مكتوبة في اخر الفيديو بالجرام وبالكوباية للمتابعين الحلوين اللي بيحبوا المقدار بالجرام. هقلب بقى الزبدة مع البسكوت لحد ما يغلف البسكوت كله ويبقى عامل زي الرملة المبلولة. امتى اوقف الخلط واعرف ان كده اندمجت الزبدة مع البسكوت تماما؟ باخد حبة بايديا واضمهم، لو لقيتهم اتضموا وعملوا كتلة يبقى كده تمام. بنجيب بقى صينية، يا ريت تكون سبرينج فورم او الصينية اللي بتتفتح من الجنب او متحركة من القاع. ولو ده مش متوفر وده مش متوفر، البديل طبعا الصينية البايركس الجميلة بتاعتنا، بتنفع فيها اي حاجة، الجيش بيقولك اتصرف، هتطلع جميلة وحلوة برضو وكل حاجة. هحط فيها كمية البسكوت وابدأ اوزعه الاول بالمعلقة، بحيث ان ما يبقاش في مكان فيه بسكوت اكتر من التاني. وبعدين بجيب اي كوباية متوفرة عندي او حاجة يكون القعر بتاعها او القاعدة بتاعتها مسطحة، وابدأ اضغط بيها علشان تبقى طبقة البسكوت مضغوطة وما تتفتتش مننا بسهولة. للي بيحب الطبقة دي تبقى مقرمشة شوية، يدخل الصينية 10 دقايق في الفرن على درجة حرارة 170، وبعدين نسيبها تبرد. انا بالنسبه لي حطيتها في التلاجة لاني ما بحبش الطبقه دي تكون ناشفه قوي. تعالوا نشوف الطبقه التانية ومكوناتها. لازم تكون الجبنه في درجه حراره الغرفه، ودي نقطه مهمه جدا علشان تديكوا نتيجه كريميه وما تكونش مكلكعه. المكون الاساسي في الطبقه دي هي كريمه الجبنه او الكريم تشيز. انا بستعمل نوعين، يعني ما بستعملش نوع واحد لانها بتديني طعم اغنى شويه. اول نوع بستعمله الجبنه بالقشطه، ودي ليها ماركات كتير موجوده في السوق، متوفر منها طبعا المربعات او المثلثات او حتى الكوبايات. النص التاني من المقدار بستعمل فيه جبنه فيلادلفيا. الحقيقه هي غنيه جدا، والبديل بتاعها اللبنه التركيه او اللبنه الشاميه، قليله الملح، وبتبقى طعمها نفس النتيجه بتاعه الفيلادلفيا. وكمان هستعمل بودرة الكريم شانتيه. تعالوا بقى نشوف الطريقة سهلة جدا. في الخلاط هحط كوباية من الحليب كامل الدسم، يكون بارد جدا، وهحط عليه كريم شانتيه باودر. والكريم شانتيه ده انتوا ممكن تستعملوا دريم ويب، تقريبا الكيس بيبقى 75 جرام، هنحتاج منه 3 اكياس. او انا استعملت السايب، استعملت 225 جرام. وده يا جماعة بديل هايل لكريمة الخفق. لو متوفر عندكم كريمة خفق هتحطوا نص لتر، مش هنحتاج ولا حليب ولا بودرة كريم شانتيه، هنحط 250 ملي. هضيف عليهم نص كمية الكريم تشيز، مش هضيفها كلها عشان الخلاط يلف كويس معانا. والنص التاني من الكريمة هستعمله في المرحلة التانية، هنشوف بعد كده هنعمل ايه. هضربهم كويس جدا في الخلاط وهوصل للنتيجة دي. شايفين عامل ازاي؟ ما شاء الله، طالعة رائعة، تحفة، كريمي وتقيلة، يعني تتاكل كده من البولة زي ما هي. الخلاط يا جماعة بيدينا أحسن نتيجة في التشيز كيك، أحسن بكتير من إننا نستعمل مضرب البيض، لأن مضرب البيض بيدخل لنا هوا. بصوا النتيجة طالعة عاملة إزاي. أنا مش عايزاه يبقى ايري، ما بحبش التشيز كيك تبقى ايري لأنها مختلفة عن الكريم شانتيه. بقيت الجزء التاني من الجبنة أنا لازم أقطعها الأول، لأنها لو في علبة كده علشان نسهل الضرب في الخلاط. هضيف عليها معلقة صغيرة من الفانيليا البودرة المركزة، ومعلقة صغيرة من الفانيليا السائلة. هضيف عليهم في الخلاط 40 جرام من السكر البودرة،
ولو كنتوا عاملينها بكريمة خفق غير محلاة في البداية خليهم 70 جرام من السكر علشان يعادل. أنا هنا عندي كريم شانتيه مسكر أساسا فما زودتش في السكر. بعد ما ضربتها في الخلاط وبقت عندي سائلة خالص هبدأ أضيفها على الجزء الأول اللي كنت عاملاه وهخلطهم الاتنين مع بعض. وبصوا طلعت عاملة ازاي، ناعمة وغنية ومش مكلكعة. شوفوا الجمال عاملة ازاي، كمان ما فيهاش فقاعات من الهواء تخليني احس ان انا باكل كريم شانتيه. الخطوة التالتة وهي خطوة الجيلاتين. انا هستعمل 20 جرام من الجيلاتين الشفاف البودرة ده، وده بيبقى خالي من النكهة. لو انتوا بتعملوا الحاجة دي للبيت مش مشروع ولا حاجة ومش متوفر الجيلاتين الشفاف ده ممكن تستعملوا الجيلي العادي، ويفضل طبعا بالأناناس علشان يبقى لونه فاتح. بضيف عليه ربع كوباية مية سخنة وبقلبه كويس واسيبه لحد ما يشرب المية كلها واحس ان هو مسك في بعضه كده، يعني ما بياخدش 3 دقايق. وبصوا بقى عامل ازاي، نقلبها ما بيقعش كده. هو جاهز عندي، هحطه في الميكروويف 30 ثانية لحد ما يسيح ويبقى سائل قدامي. وممكن كمان تسيحوه على حمام مية، وخلي بالكوا عشان الجيلاتين ما بيتحطش على نار مباشرة. طبعا انا لو حطيته على الكريم تشيز اللي انا عملته هيكلكع فورا، هلاقي كده الدنيا باظت. فنصيحة بلاش، فاعملوه بالتكنيك اللي هقول لكم عليه عشان نتيجة رائعة ومضمونة بإذن الله بدون اي كلكعة ولا اي وجع قلب. هاخد معلقة من الكريمة اللي انا عملتها وهدوبها في طبق الجيلاتين. اول ما اتأكدت انها دابت خالص، شايفين عاملة ازاي وامتزجت تماما، هاخد معلقة كمان كبيرة وهحطها وادوبها برضو لحد ما اتأكد انها دابت كويس جدا. عايزاكم بس تمشوا على الخطوات مظبوط زي ما انا بعملها وهتطلعوا باذن الله احلى شغل، سواء كنتوا عاملين مشروع من البيت او حتى للاولاد وللاسره والجيران بقى. ما تنسوش الجيران بحتتين كده. هناخد بقى الجيلاتين اللي دوبنا فيه الكريمة وهرجعه احطه على كمية الكريم تشيز اللي عندي كلها، بس مش هحطه على دفعة واحدة، هتضيفوه على دفعتين. هنضيف نص الكمية الاول واقلبها مع كمية الكريم تشيز اللي عندي كويس جدا. اول ما اتأكد ان هي امتزجت هضيف الجزء التاني منه واقلبه كويس. شايفين بقى النتيجة طلعت تحفة وروعة ازاي، مفيش كلكعة. وداعا بقى الفشل التشيز كيك المكلكع والكلام اللي مش لطيف اللي بنلاقيه في النص ده، والواحد ساعات بيشوف حاجات. مفيش حاجة يا جماعة اسمها كده، لو هنعمل مشروع لازم نطلع حاجة مظبوطة وتليق بينا وبالناس اللي بنقدمها لهم، صح ولا ايه؟ عشان نسمع دعوتين حلوين كده. بنطلع صينية البسكوت من التلاجة ونصب فيها خليط الكريمة. الكمية اللي عملناها النهاردة دي في الفيديو تكفي 12 فرد. لو انتم عايزين حجم اقل تعملوا نص الكمية، اقسموا المقادير بالنص واعملوها في قالب اصغر بحيث انها تطلع بنفس السمك. هوزع الكريمة كويس قوي في الصينية، ولو عندكم سباتولا يا ريت طبعا نساوي الوش قبل ما ندخلها التلاجة عشان تطلع أمورة كده ولذيذة ومظبوطة معانا. وبعدين ناخدها نشيلها في التلاجة، ممكن طول الليل لو عاملينها بالليل لحد تاني يوم، أو أقل حاجة 8 ساعات 6 ساعات. يعني أول ما نلاقيها جمدت تبقى تمام وجاهزة عندنا نطلعها من التلاجة. وقبل ما نفتح عشان نطلعها من الصينية لازم نعمل ريليس بالسباتولا أو إننا نفك كده أطراف التشيز كيك من الصينية، ونحط الصينية على أي حاجة مرتفعة ونفكها بالراحة علشان تطلع معانا مظبوطة. طلعت اهي بسم الله ما شاء الله، ما فيهاش أي فقاعات هوائية من الجنب ولا من فوق. وطبقة البسكوت ما شاء الله متناسبة جدا مع طبقة الكريمة، حاجة كده تحفة. تعالوا بقى نشوف طريقة التقطيع وازاي يطلع معانا كلين كات. انا بجيب مية سخنة وبحطها في اي حاجة زي ما انتوا شايفين عميقة، واحط فيها السكينة لمدة 10 دقايق تكتسب بس السكينة الحرارة، بنشفها وابدأ اقطع بيها القطع اللي عندي. انا هنا بقطع قطعة كبيرة، يعني في الاصل القطعة اللي انا بقطعها دي المفروض تتقطع قطعتين لفردين. بحط في كل تقطيعة لازم احط السكينة في المية السخنة تاني وانشفها بالمنديل زي ما انتوا شفتوا وارجع اقطع. وشايفين طبعا ما شاء الله القطعة طالعة متماسكة وجميلة وكريمي جدا وغنية، هتعجبكم قوي قوي. مرحلة التوبينج هي المرحلة الأخيرة. أنا حطيت هنا من التوبينج الجاهز بالتوت الأحمر، لو حابين تضيفوا بالفراولة تضيفوا أي نوع فاكهة انتوا بتحبوه. ولو مش متوفر التوبينج الجاهز على فكرة بيتعمل في البيت بسهولة، لو حابين تعرفوا الطريقة قولولي في التعليقات.
ولو عايزين حل سريع وبديل رائع متوفر في كل بيت، هي المربى هنفكها بشوية مية بس ونحطها على الوش، هتبقى رائعة. اللي ما عملتهاش في البيت قبل كده لازم تتشجع بعد الفيديو ده وتعملها، واللي عايزة تبدأ مشروع تعملها بطريقتي إن شاء الله تبقى فتحة خير عليها. مستنية تعليقاتكم الجميلة اللي دايما بتشجعني، واشوفكم الوصفة الجاية إن شاء الله.